السلام عليكم الطفيلات، شحالكم؟ نتمنى انكم تعودوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم جبت لكم قماج وماسك للبشره الجافه والناس اللي كيعانوا من القشور ديال الوجه. اليوم جبت لكم قماج وماسك اللي غادي يهنيكم من الجفاف ديال البشره ومن دوك القشور اللي كيكونوا في الوجه، خصوصا في هذا الفصل هذا. الناس اللي عندها بشره جافه كتعاني بزاف من الجفاف ديال البشره. اليوم هاد القماج وهاد الماسك اللي تشكرون عليه الطفيلات. لنبداو على بركه الله. عندنا هنا السكر الاسمر او السكر البني، غادي نديرو معاه عندنا تقريبا هنا معلقه او معلقه كبيره ديال السكر البني. غادي نديرو تقريبا معاها معلقه صغيره ديال ياغورت طبيعي، وغادي نحركو بحال هكا. خلوها البنات بحال هذا الشكل هذا، وغادي نطبقوه على وجهنا وغادي نقوموا به وجهنا مزيان، ومن بعد نغسلوا وجهنا ونبداو في الماسك ان شاء الله اللي غادي نديروه عاد بالقماج. الماسك المكونات ديالو طبيعيين ومتوفرين في اي بيت، يعني ما عندكم عذر يا الطفيلات، هذا ماسك اللي متوفر في اي بيت. عندنا البودره ديال اللوز، اللي متوفره عندها البودره ديال اللوز تشريها، واللي ما عندها نشدوا اللوز الحلو. كنتكلم على اللوز الحلو البنات، كنشدوا اللوز الحلو العادي اللي كناكلو وغادي نطحنوه، غادي نخلوه بحال هكا، بحال اون بودغ بحال هكا. غادي نشد معلقه صغيره ديال اللوز، بودره ديال اللوز، وغادي ندير معاها الشوفان. انا الشوفان هنا شديته وطحنته لين ولا لي بحال ان بودغ بحال هكا. غنشد معلقه صغيره ديال الشوفان وغادي نزيد عليها الحليب بحال هذا الشكل حتى يتجمع لي الخليط ويتجانسوا لي المكونات بحال هكا. نضيف مزال شوي بحال هكا، وغادي نطبقوا على البشره طفيلات. هذا الماسك للناس اللي بشرتهم جافه رائع رائع، يعني غادي تشكروني عليه الا جربتوا. من الاستعمال الاول غادي يمشوا لكم هذوك القشور اللي كاينين في الوجه وغادي تشكروني عليه. ومن بعد منين كنديروا هذا الماسك وكنخلوه على البشره حتى كينشف وكنغسلوه بالماء الدافي، دائما بالماء الدافي، ونمسحوا وجهنا وغادي نخلو وجهنا يرتاح بين تقريبا 5 دقائق حتى 10 دقائق. وغادي نديرو زيت اللوز او لا زيت ارغان الخاص بالتجميل، يعني زيت ارغان داك كيكون ما طايبش البنات، متوفر يعني في التعاونيات. سيروا جيبوه من بلاصه اللي نتوما يعني تايقين في داك الانسان اللي متوفر عنده. كنشدو زيت ارغان البنات وكنديروه لوجهنا كامل، واللي ما عندهاش واللي ما كيتوفر عندها زيت ارغان دير زيت اللوز الحلو زوينه البنات. حتى هو عندكم زيت ارغان وزيت اللوز الحلو البنات واعرين كزيوت مغذيه للبشره وكيرطبوا لنا البشره. يعني زيت ارغان لا يعلى عليه بين الزيوت، ولكن اللي ما كيتوفرش عندها دير زيت اللوز حتى هو زوين، وزيت الكوك حتى هو زين زيت الكوك. لكن كيدير الحبوب الانواع البشره. شي من الناس بشرتهم كيدير لهم الحبوب في الوجه ما كيجيش مع البشره ديالهم. المهم البنات من بعد ما كنديروا كيف قلت لكم هذا الماسك وكنخلوه حتى كينشف وكنغسلوا وجهنا، كنخلو وجهنا يرتاح شويه وكنديروا له زيت ارغان الا كان متوفر. ما كان متوفر ما كاين حتى شي مشكل، نديروا زيت اللوز الحلو حتى هو زوين بزاف للبشره وكيغذي لنا البشره وكيحيد كيرطبها لنا بواحد الشكل زوين بزاف. كنتمنى البنات تكون هذا الكوماج وهذا الماسك ينال اعجابكم، وكنتمنى انكم تجربوه لانه خطير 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 بالنسبه للناس اللي بشرتها جافه واللي كيكونوا عندها هذوك القشور في الوجه. رائع اكثر من رائع. ومنين نسالو كيف قلت لكم دهنوا وجهكم بالزيوت اللي متوفره عندكم، يا زيت ارغان يا زيت اللوز واللي كيجي معاه زيت الكوك حتى هو دهن به. يعني وكنصيحه يعني حتى الناس اللي بشرتهم دهنيه
ما نقولوا زعما راه بشرتنا دهنيه صافي ما نتهلاوش فيها بالزيوت ولا بكذا، بالعكس ضروري حتى هي نرطبوها في هذا الجو هذا بالخصوص هذا الفصل ديال الشتاء او الفصل ديال البرد، ضروري ما نرطبوا وجهنا بزيوت. واخا نقولوا بشرتنا دهنيه ولكن ضروري من الترطيب في هذا الوقت بالضبط. ومره ماسك، واخا تقولوا لي البرد دابا وما كنقدوه حنا ولكن ضروري البنات من شويه ديال التهلف يعني في البشره ديالنا. وما تنساوش البنات تعاليق، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، لايك لايك لايك. وما تنساوش تخلوا لي التعليق ديالكم اللي جرب هذه الوصفه. واللي مازال ما اشترك عندي في القناه يشترك، وما تنساوش تفعلوا الجرس. ومرحبا بكم وسهلا، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله.